السلام عليكم، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبتكم نهضركم على ضفا سريتو. عجبني الخدمة فيه واعرة، خدمة شي حاجة بروفيسيونيل. الفاز هذا هو شركة بوش بيلغم بلجيكا هذا، وحق سي فاز الخدمة فيه سوبر د الخدمة فيه، شوف كيفاش عامل بحال داخل بحال برا. لا متذكروش عليه، من هنا ما كاين لا ضربة لا والو. المهم ما كيكونش مضروب من هنا مفروم من تحت هو هذاك صباح. خسارة عليه زبر غير واحد ولا شو عندها غير واحد، ما عندهاش شي جوج، ولا ورد فيه هذا ولا سطيبات ولا منوارات. حقنا اللي عجبني في هذا الفاز هذا بزاف هو هاد الشطب هادو، هاد الزنيت هذا اللي يعاود من هنا، هاد الطير هذا. هاد الطير هذا عجيب، هاد الطير هذا. هاد الطير هذا شي حاجة واعرة، الطير هذا بيزار. قليل باش تشوف النوع د الطير بحال هذا، واعر، فاز واعر، خدمة واعرة. لا زواقة لا ورد هذا، لا شطيبات هادو هوادين، داكشي فيني مزيان. سوبر فاز هذا ما كاينش منتذكروش عليه. أنا كيعجبنا الحاجة مفينيا مزيان، ما كاينش الحاجة متعة، الفيرني ديالو واعر، الزواقة ديالو اللي مازال من هنايا تا هي واعرة من هنايا، ولا خدمة فيه كاملة. لا سوبر فاز هذا. المهم حنا اللي عجبنا في هاد الفاز هذا هو هاد الطير هذا. دابا نخليو هذا وغنجيبكم واحد البرد سبيسيال عاود. هذا الطير الأزرق، العنوان هذا اسم هذا الطير هذا هو فين هو الطير الأزرق. هذا الكفاتير ولا هذا البريق هذا، هو هذا الطير هذا عنده قيمة، عنده قيمة كبيرة بالنسبة للخدمة اللي فيه. هو الخدمة اللي فيه هذا ما دورتي شي هيدا وخرج من هنا ما يخرجلكش، ولا خدمة فيه الخدمة بروفيسيونيل، خدمة بروفيسيونيل ما كاينش هنايا فريسة هنايا حب الملوك توت هنايا، ولا خدمة واعرة، خدمة مزيونة. هذا بريق هذا فرنساوي هذا، أنا نشوفو فين هو مازين فرنسا، هو فين هو باش عنده بريق عنده قيمة، عنده اسم الشركة اللي عدلاتو فرنسا، اسم ديالهم والسيناتور ديالهم والنيميرو السيري هو فين هو، خدمة كاملة فيه هنايا. الشركة جينا فين هما اللي يعدلوها، هاد الشركة هادي. ولكن الحاجة اللي كتكون فيها الطابع والاسم والنوع والسيناتور وكيكون فيها النيميرو السيري، كتكون عندها قيمة. اللي في الغلاق ديالو هو اللي عنده هنايا. هاد الطير هذا علاش هما سماوه الطير الأزرق؟ خدمة واعرة، خدمة مزيونة، أنا عجبني بزاف. بصح اللي كتملو برك كتملو الغطا ديالو هو اختار، الغطا ديالو خاصك دورو عاد يقدر يتشدلك، وهو ما كيزولش ولا ما دورتيش ميزولكش. خدمة شي حاجة واعرة، حاجة عندها قيمة، عندها قيمة. صغار من الزبر أنا عندي بزاف، ولكن بحال هذا ما كاينش. الطير الأزرق شو العنوان حتى هما صار التشطيبات وهاد الفريسة وهاد التوت اللي عنده هنايا، هنا حب الملوك والتوت وفريسة، خدمة فينيا مزيان، خدمة عطينها قيمة. هما اليد ديالو فيه الزواقة بالطقم ديالو هنايا من هاد الجهة هادي عاود. أنا حاجة كتكون مزيونة كيعطيوها قيمة، حتى حنا خصنا نعطيوها قيمة. علاش؟ لأن هاد الحاجات هادو ما كيكونوش بزاف منهم، طاحو في يدنا حنا خصنا نحتالو عليهم ونعطيهم قيمة، ونوريهم الأصدقاء ديالنا والناس المحبين الأنتيك واللي كيعشقوا الأنتيك، واش يستافدو منو ويعطيوها قيمة تا هما، ولا طاحلو في يدهم شي واحد بحال هذا. ولا شتي هاد الطير الأزرق تقريبا كيشبه هاد الطير هذا، هو فين هو، هذا دو برونز، ها هو فين هو.
هذا دو برونز هذا. انا كنجيب لك على حساب الطير ازرق لانه هو هذا كيشبه هذا الطير هذا. حاجه مزيونه، وانا فرحان بهذا الفيزان هادو. البلاتين ديالهم هي بدات كتزيان فيهم، لان هذه مده هو منزلين بدا كيبدل الكولور ديالو، كيبدل الكولور ديالو كيعطي لنا واحد قيمه اخرى. شوف كيفاش عامل، شوف مزيون. هذا فاز هذا دو برونز هذا كبير برا. نعم دا كلشي عليها سوبر. ولا نزيدو نعطيو الخدمة كيما هذا البريق هذا هو مغربي. شو لا بريق هذا كامل د النحاس هذا، الحقليد ديالو تصفر، والغلاقة تصفر، التقن ديالو تصفر، الرجلين ديالو تصفر، هو كامل نحاس. خدمة مزيونة، خدمة عندها قيمة. برافو هاد الفنان اللي عمل هاد الفينيسيون، هذا الفينيسيون ديالو فيه مزيون. نتمنى والله يكون عجبكم هاد الفيديو هذا، وتكونوا في الصحة جيدة، ونشوفكم بخير وعلى خير إن شاء الله في حلقة مقبلة. السلام عليكم.